سويت لكم اليوم ريزو سمك، تمن الاحمر النثري ويا قطع السمك الذهبية المقرمشه ويا الصوص الحامض الطبيعي، ما راح تقاوم النكهات. وحتى نبلش بالمكونات، نحتاج فيليه مسحب واللي هي قطع سمك بدون عظم، تحصلونها بالاسواق بهذا الشكل. املحهم كل زين واعصر عليهم ليمون حتى نتخلص من الزفر. بماعون راح اضيف كمية بسيطة من الطحين وخاشوقه كركم وخاشوقه ثوم مطحون وخاشوقه بصل مطحون وخاشوقه كزبره مطحونه. اخلط المكونات كل زين واغلف السمك بهاي الطريقة من الطرفين، وتلقائيا اخذهم على طاوه بيها زيت غزير محمية مسبقا، وبعد ما يستوون ارفعهم من الطباخ حتى ينشفون من الزيت. بنفس الطاوه قللت الزيت وخليت خاشوقه كبيرة من المعجون وخاشوقه من البهارات اللي ذكرتها، ونزلت تمن مغسول منقوع وملعقه من دبس التمر. احمسهم كل زين واخلي لهم استحقاقهم من الملح. انزل كمية مناسبة على التمن من الماء واحركه تحريكه بسيطة واعوفه يستوي. طاسه راح اخلي بيها زبادي ورشه بسيطة من الملح، خاشوقة ثوم، خاشوقة بصل، خاشوقة كزبرة. خلطة سريعة وهيك كمل عندنا الصوص. جربوها او شاركونها ويا اهلكم، والصراحة ايش ما احكي وش اسولف عن الطعم، كلش قليل بحقه.